بتفلسني. يلا بسرعة بسرعة. هلا اخباركم؟ اليوم بسوي تحدي، شبه تشتري اي شيء بلون واحد فقط. اوكي، انا معي عدة الوان هني، شبه تغمض عينها وتختار لون. اوكي يلا غمض عينك بدون ما تشوفين. يلا اختاري. هذا. يلا افتحي عينك. واو الوردي. تشتري كل الاشياء بس بلون وردي. ياي حتى اللون وردي. اليوم شباب تخسرني من اكثر لون تحبه لون وردي. يلا روح المحل. يلا يلا روح السوق. وصلنا المول. يلا روح نشتري. يلا نروح. يلا شباب متحمسة. وصلنا محل الملابس. واو يتجنن. بس مو لونه وردي. يلا روح ندور وردي. تعال صح، يلا ندور وردي. وين ما في وردي؟ ما لقينا اشياء وردي صراحة. لا هذا مو بينك، هذا نودي. صح. نود. يلا ندور وردي. ما لقينا وردي. شو شباب؟ هذا وردي. لا في لون احمر. تخيلوا ما لقينا قميص لونه وردي. صعب. انا حسبته سهل. انا بعد. يلا واو دونات عملاقة. وردي. جاكيت لون وردي. واو جاكيت وردي. يلا مبروك خذي. حق الشتاء. صح لأنه قريبي. اوه بنطلون وردي بعد، في بناطيل وردية. واو حلو تطلع معاه. خذيت بنطلون وردي. اوكي بعد شو تريدين؟ واو شنطة حلوة. لونها وردي جنة. واو بشتريها. اوكي يس. تربط في الخصر صح؟ صح. هني. واو نظارات حلوة. لونها بينك. ايه تجنن. واو كيوت. لونها وردي بعد. الله يجنن. تشترينه؟ هيه. اوكي يس. شباب جبت ليش عربانة؟ لانها ما بيكفينا. يلا بدلنا بعربانة احسن. واو اكسسوري. شباب لا لونه جولد ما ينفع. وردي. اشوف. لا ما ينفع. عندنا وردي. ما يصير. يلا دوري وردي. هذا. انا قلت له شباب سلسلة جولد ما ينفع شباب. لا لازم كله بينك صح ولا لا؟ واو شباصة حلوة. شوف طوق حلو واو وايد حلو. من ماوس. اوكي يس. شفا باقي لك دقيقة واحدة وخلص الشوبينج من محل الملابس. باقي بس دقيقة واحدة 60 ثانية. ما توصلي ما يخصني. يلا دير هذا خذي هذي. اوكي باقي لك 30 ثانية. شو هذا؟ اوه الاخر لحظة. خلاص خلص الوقت مال الشوبينج من محل الملابس. يس. خذيتي اشياء حلوة؟ واو عطر وردي. جنة انا اشوفه. واو بلاش بينك. ريحته حلوة. اوكي خذي لك علبة جديدة. اوه في لون بنفسجي طلع هدية معاه. خلاص انا باخذ البنفسجي هدية حقي. اوكي شباب اشترت كل البينك اللي في محل الملابس صح ولا لا؟ صح. كلها خلصته. يلا روحي حاسبي. يلا ركضي بسرعة ما في وقت ورانا وايد اشياء. حاسبنا ياي. واو شو زاد. اريد هذا. صراحة شكله مو وايد حلو. التاي داي احلى. بس يلا تحدي صح؟ صح هذا وردي. يلا نشتري. يلا مبروك شفا. الله يبارك فيك. شفا حبيت التحدي؟ هيه وايد ولا شوية؟ وايد. اشتريت كل شيء لون بينك صح؟ صح. بدخل هالمحل فيه وايد اشياء كيوت. يلا ندخله. الله شوف كيوت. واو ملمسها حلو. تشبه قطتك. بشوفه من داخل. واو مخدة. بنام فوق المخدة وغطي عيني. اوه جرب لنا اياه. والله حلو. حلو؟ لفي كيوت. الله يجنن والله اشتري. يلا حطيه. شايفة انت شكلك متأخرين في المحل. عندك دقيقتين تشترين اي شيء لون وردي. 1 2 3 بدأ التحدي. تبى بتفلسني.
بدلة. اختي تغششها. أوه. وردي. شو بعد وردي شو بعد؟ اوه طاقية بنت. شباب باقي لك 30 ثانية. ايه كم حبة؟ يلا الله يعيني على السعر اليوم. دبوتي. ستوب خلص الوقت ستوب. كيف كان التحدي؟ وايد حلو. اكيد كل شيء وردي؟ اكيد. الحين مشيك على فكرة. اوكي. لا بشيك الاشياء الوردية. اوكي. شيك اول شيء هذا سمكة وردية؟ اوكي. قبعة. قبعة؟ على فكرة لونها هني مش وردي. امبلا وردي وابيض. اوكي يلا مشي الاشياء. وهذا نحطه في الماي بعدين نكبر بعدين نصير ماسك. هذا داخل الابيض ما يصير. واشتريت هذا القبعة نطلع من الحمام بعدين نحطه. اوكي وردية. وهذا مراس. اوكي انا وردي. وهذا وايد حلو وردي. اوكي. وشوف اوه المنطقة جنة شوفه كيوت صراحة. حط من هنا وردي. وهذا من هو. وفرشاة اسنان لونها وردي. اوكي خلصت. يلا بنحاسب. الله يعيني على السعر. شوفها بليز. وايد حلو. شوفي كيف عملاق. مو وردي. كيوت بس حسافة مو ورد. يلا رجعي. واو افوكادو. شوفوا كيف كبير. بس لونه اخضر. لو كان بينك كنت اشتريتيه صح؟ صح. عادي ابدله. اوكي شو تريدين اي شكل؟ بطيخ. واو البطيخ وايد حلو. صراحة شكله احلى. ايس كريم بطيخ؟ ياي. شفا بتسوي نفس حركتي. يلا سوي. محلي المفضل. باث بوم. بيبيعوا كل شيء باث بوم. شو تريدين؟ شفا هذا حلو. واو كله جليتر. شوف كيف وردي جنن. الحين بتجرب. يلا حطي في الماي. يلا. ما يستوي ولا شيء. تي. شفا قاعد تلعب. اوه الماي صار بينك. شوفوا الماي صار بينك. واو على شكل ليمون. شوفوا كيف كيوت. لفيني. واو ليمون. واو اكبر بطل. واو كبير. شفا تذكري لما صنعتي انت واروى اكبر باث بوم في العالم؟ صح البطيخ بس. صح. واو وايد حلو. شوفوا على شكل عربة. واو بتدخل. خلاص اوكي. واو جلي شفا المفضل. تشتري بس لو وردي اوكي؟ مثل ما اتفقنا. واو يامي. هذا وردي. على فكرة في شوية ابيض بس يلا بسامحها. شو بعد؟ يلا شو تبين؟ اوه هذا لون وردي صح. مارشميلو لون وردي. بس المارشميلو الوردي. اوكي خلص. يلا حاسبي. يس اشتريت حلويات وردية. يامي. جينا محل الألعاب شو نشتري؟ لون وردي بس اوكي؟ اتفقنا مثل ما اتفقنا. يلا روح. واو حمولة كبيرة وردية. جنة. تريدينها؟ هي. اوكي. يس. واو ليس باللون وردي. واو شكله قلب بينك. واو بشتري. تسبحين فيه في المسبح؟ هي. يس. اشتري هذا المشروب قالوا بيضيفون فيه لبوبا. واو شوفي تحب البوبا صح؟ هي احبه وايد. قاعدين يجهزون المشروب شباب. يلا قاعد شغل. شوف الكرات. شوف في كرات داخل. يلا اشربيه قولي لنا رايك. وصلنا محل الكترونيات. شباب بعطيش 30 ثانية اي شيء الكترونيات لونه وردي تقدرين تشترينه. 1 2 3 جو. يلا. دوري. ستوب.
خلص الوقت. خلص الوقت. الايفونات هني. واو كل الايفونات هني. ايفون اكسار. خلاص في يوم ميلادك، في يوم ميلادك، يلا روحي روحي. خلص الوقت، انا ما يخصني. صح ولا لا؟ هذا تلفون ايام زمان، ايام اسود وابيض. اوه قديم، حتى اللي جنبه. وهذا بعد قديم. أكبر تلفزيون في العالم. واو شوف كيف كبير، اكبر عن شفا. حلو صح؟ ايه. حساب ما اشتريت شيء من الالكترونيات. حتى ايفون ما خليت، حتى السماعة. اشتري ايس كريم. يلا اي لون اختاري؟ هذا. اكيد الوردي صح؟ صح. ستروبري. ثانك يو. واو ايس كريم وردي، اشوفه ما شاء الله يجنن. لذيذ. واو ايس كريم يجنن. احلى شيء انه بينك صح؟ شوف اليوم حياتها بينك. تعال يلا. شو رايك بالتحدي؟ حلو. حبيتي وايد ولا شوي؟ حبيت وايد. طلبنا للعشاء بينك باستا. يامي يامي. لونها وردي. ايه. شوفوا لونها وردي. الحين باكل بسم الله. واقعين لذيذ. لذيذ. شوف اليوم استمتعتي انك تشترين كل شيء لون وردي؟ ايه. وايد ولا شوي؟ وايد. شوف اليوم حبيت التحدي؟ وايد. وبس؟ حلقة اليوم ان شاء الله عجبكم. مع السلامة. باي نحبكم.